السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدء أشكر الأستاذ الفاضل أمين نصر الله، وأشكر المشتركين الذين دعمونني، وأنا بالمثل سأكون عند حسن ظنكم، وسأكون في خدمتكم، وكل ما تطلبونه سنلبيه على الفور بإذن الله. على بركة الله لنبدأ. Soit f, la fonction numérique définie sur l'intervalle 0 plus l'infini comme suit. If les x égale 2x, ln de x moins x. L'exercice a trois questions. La première question, calculer les limites aux extrémités de df, calculer la dérivée de la fonction f et étudier son signe, établir le tableau de variation de f. Alors, on commence. Donc, la première question. Alors, on a DF لدينا مجموعة تعريف، واللي بغيت نشرح لكم بالعربية ولا بالفرنسي تقترحوا عليا اللي سميتو. إذا DF est égal 0 plus l'infini. 0 plus l'infini. داكور. إذا شحال من نهاية عندي ديما في بلوس لانفيني بعدا تتكون نهاية، وتتكون هنا على اليمين، لان على اليسار هنا الزيرو ما كاين والو، اذا من الزيرو لهيه، اذا على يمين زيرو ا droite de 0. Donc on commence par la limite à droite de 0. Alors la limite lorsque x tend à droite de 0 de 0 de if x égale la limite lorsque x tend à droite de 0, et je vais remplacer if x par son expression qui est égale 2x ln 2x moins x. منين تنبغي نحسب اش تندير؟ تنفرقها، تندير هذه بوحده وتندير هذه بوحده. اذا لدينا لا ليميت لوغسكو اكس طوند ا droite دو 0، غنشد هذه بعدا اكس الان دو اكس، اكس الان دو اكس. هذه قاعده معروفه خصها تكون محفوظه. اكس الان دو اكس في الزيرو هي الزيرو. جيد. وإلا مشيت ضربتها في جوج، دونك la limite lorsque x tend à droite de 0 نزيد جوج هنا، إذن جوج x ln de x 0 بحال هاد ضربت بحال جوج هادي 0 وجوج في 0 هي 0. مزيان. et on a la limite lorsque x tend à droite de 0 de x، هادي x هادي هي 0. إذن دابا تنجمعهم. donc la limite lorsque x tend à droite de 0 de جوج x ln de x ناقص x، جوج زيرويات 0 زائد 0 ولا 0 ناقص 0 هي 0، وهذه هي اللي في x. alors la limite lorsque x tend à droite de 0 de if x est égal 0, et j'encadre le résultat. Maintenant je vais calculer la limite lorsque x tend plus l'infini. جيد. Donc de if x جيد. Donc égale la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 2x، تنعوض if x بالتعبير ديالها 2x ln de x ناقص x. جيد. لاحظ اول ما تندير في حساب النهايات وهو تندير التعويض. الا عوضت هنا اكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني، وهنا الان دي اكس في البلس لانفيني هذه مع قاعده هي بلس لانفيني، وهنايا بلس لانفيني مع مسبوقه بناقص هي موان لانفيني، وبلس لانفيني في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، وبلس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. اذا ملي تيكون شكل غير محدد اذا شنو تندير؟ جو دوا شيرشي اوتر ميثود. فوالا. اذا تنجي الطريقه الاكثر استعمال هو لا فاكتوريزاسيون، هو التعميل. عندي هنايا تنشوف عندي هنا اكس وهنا اكس نعمل به. اذا تساوي لا ليميت لوrsque اكس طوند فيغ بلس لانفيني، تنعمل باكس. شنو تبقى لي هنا؟ عملت باكس تبقى لي هنا جوج الان دو اكس، جوج الان دو اكس، وهنا هاد اكس بحال راه عندي اكس في واحد، اذا عملت باكس دونك يبقى لي واحد. فوالا تري بيان. اذا لاحظ تساوي، اذا لاحظ اذا الليميت عندما يؤول اكس الى بلس لانفيني ديال اكس هو بلس لانفيني، اكس بلس لانفيني اكس هي بلس لانفيني، وهذه اي لا ليميت لوrsque اكس طوند فيغ بلس لانفيني de ln de x moins 1 ايغال. اذا ليميت ملي تمشي اكس لبلس لانفيني الان هذا تمشي لبلس لانفيني،
القاعده هذه بلس لانفيني في عدد موجب بلس لانفيني، اذا نقصنا واحد لا يؤثر، اذا هي بلس لانفيني. جيد. اذا هذا لاحظ لقيت هذا بلس لانفيني وهذا بلس لانفيني، دونك الا جمعتهم هي بلس لانفيني. دونك ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de x juge ln de x ناقص واحد tend vers plus l'infini. Et donc, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de if x égale plus l'infini, et j'encadre le résultat. D'accord, la deuxième question, on doit calculer la dérivée. Donc, على تبعوا معايا، ها هي اف لي اكس تساوي هي جوج اكس لان دو اكس ناقص اكس. اذا المشتقة اف بريم لي اكس، اذا تنكتب الدالة كلها هي جوج اكس لان دو اكس ناقص اكس وتندير لها الاشتقاق. اذا عندي هادي ناقص الاشتقاق د هادي، اذا تندير الاشتقاق لهادي ناقص الاشتقاق د هذا، هاهو تساوي هي جوج اكس لان دو اكس ناقص اكس بريم. جيد. هادي عاوتاني هادي راه عندي جوج اكس مضروبة في هادي عاوتاني قاعدة اف في تتقول لك هي اي بريم في في زائد اي في في بريم، يعني المشتقات الاولى يعني الاشتقاق جوج اكس وتنضربو في الالين دو اكس زائد جوج اكس وتنضربو فاش في المشتقة ديال الالين دو اكس ناقص من اجل التذكير القاعدة هي هذه القاعدة. دير شي بوز. اذا هنا شنو درت؟ ها القاعدة اللي درت اي في في بريم، يعني هي المشتقة الأولى في الثانية زائد الدالة الأولى في المشتقة ديال الدالة الثانية. هذه هي القاعدة اللي طبقت هنايا. جيد. فوالا. إذا لنتمم، إذا والاشتقاق ديال إكس هنا ديال هاد إكس هذا هو واحد. جيد. إذا الاشتقاق ديال جوج إكس هو جوج في الألان دو إكس زائد جوج إكس والاشتقاق د الان دو اكس قاعدة هادي هي واحد على اكس ناقص واحد. غادي نختزل باكس مع اكس غتبقى ليا تساوي هي جوج الالان دو اكس جوج، دونك جوج في واحد هي جوج ناقص واحد. جيد. تساوي هي جوج الالان دو اكس ناقص واحد. اذا هذه هي الدالة المشتقة. اذا اف بريم لي اكس تساوي هي جوج الالان دو اكس ناقص واحد. اذا انا حسبتها وقال لك من بعد ادرس اشارتها ايتيدي سون سين، يعني واش موجبه ولا سالبه. اذا باش تندرس الاشاره ديالها اذا تنجي تنوضعها اف بريم لي اكس تنجي تنوضعها تساوي زيرو. اف بريم هي هذه دونك جوج الالان دو اكس ناقص واحد بوز نسبورا ناقص واحد تتساوي زيرو، يعني جوج اكس ناقص واحد بليطو هذا الواحد هذا ناقص واحد ندير له هو واحد، يعني اكس اعتذر جوج الالان دو اكس ناقص واحد تتساوي صفر، يعني جوج الالان دو اكس هاد ناقص واحد ندير له هو واحد. اذا الالان دو اكس تيساوي هو واحد على جوج. اذا انا باش عندي الغرض بالاكس، اذا ملي تيكون الالين داخل على الاكس وتنبغي نحيد الالين باش نلقى اكس ندخل الاكسبونونسيال، يعني عندي هنا ا تتساوي ب تنطبق هذه القاعده هذه يعني ا تتساوي ب تعطينا تكافئ que l'exponentiel de a égale l'exponentiel de b. فوالا. اذا هنا ندير ليكسبونونسيال ديال الان دو اكس يساوي الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج. الاكسبونونسيال والالان ملي تيتلاقاو تيتحيدوا، اذا شنو تيبقى لك؟ تيبقى لنا غير اكس.
إذا إكس تساوي ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج. جيد. إذا دابا إف بريم المشتقة إف بريم تتساوي زيرو منين تيكون إكس تساوي ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج. جيد، مزيان. ودابا لاحظ، وقال لكم ملي تدرس الإشارة ديالها، ملي تدرس غادي في السؤال الثالث غادي نعطيو جدول التغيرات. دابا لاحظوا، شوف شنو غادي ندير دابا هنايا. انت لاحظوا اللي نفترض دابا انا لقيت ان اف بريم لي اكس، ها هي اف بريم، هذه اف بريم، هذه هي اف بريم، اف بريم لي اكس، ها هي. وضعت تكون اف بريم لي اكس تساوي زيرو ملي تيكون دابا اللي نفترض على ان اكس كبر من الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج. شوف شنو غادي فين هذا. يعني هنا اكبر من بي، يعني الالين، يعني هذه عاوتاني قاعده اكبر من بي، يعني الالين دو اكبر من الالين دو بي، يعني الالين دو اكس اكبر من الالين ديال الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج. هنا كما قلنا الالين والاكسبونونسيال ولا هادو تيتحيدوا. اذا شنو تتبقى لي هنا؟ تتبقى لي هنا واحد على جوج. اذا الالين دو اكس كبر من واحد على جوج. ندخل هاد الواحد على جوج هنا، يعني الالين دو اكس ناقص واحد على جوج اكبر من الصفر. شنو غادي ندير؟ بحال اللي غادي نضرب هنايا، هذه متفاوته انيغاليتي، غادي نضرب الطرفين ديالها فوا دو. اذا الا ضربت في جوج غتجيني جوج في الالين دو اكس ناقص جوج في واحد. جوج على جوج هي واحد، وهنا جوج في صفر هي صفر. وهذه هي اف بريم لي اكس، يعني اف بريم لي اكس اكبر من الصفر. فين؟ منين تيكون اكس اكبر من الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج. وإلا مشيت عاوتاني درت اكس اصغر، دابا غادي نقلب اكس اصغر من الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج، يعني الالين دو اكس اصغر من الالين ديال الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج. الالين والاكسبونونسيال الا تلاقاو تيتحيدوا، اذا تتبقى واحد على جوج. يعني هنا الالين دو اكس غادي ندخل عاوتاني هذه هنا، يعني الالين دو اكس ناقص واحد على جوج اصغر وغادي نضرب في الصفر في الجوج. غنضربها هنايا في الطرف في جوج والطرف في جوج. جوج في الالين دو اكس هو الالين دو اكس ناقص جوج في واحد. جوج على جوج هي واحد، وجوج في صفر هو صفر. وهذه هي اف بريم لي اكس اصغر من الصفر. اذا لاحظ فوالا. اذا انت لاحظ، اذا قال لك اذا احنا درسنا الاشاره ديالها. اذا الا كانت اكس تساوي الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج المشتقه زيرو. وإلا كانت اكس اكبر من الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج اف بريم المشتقه اكبر من الزيرو. وإلا كانت صغر من الى اخره. دابا غادي ندير السؤال الثالث، قال لك جدول التغيرات. فوالا لو طابلو دو فارياسيون. اذا لو طابلو دو فارياسيون كما تيكونوا فيه ثلاثه ديال لي كاس. اذا لاحظ اكس هو اكس، هنا غادي ندير اف بريم لي اكس، وهنا تندير اف لي اكس. هنا تندير مجموعه التعريف. مجموعه التعريف عندي هي صفر بليس لانفيني. الصفر ما داخلش اكسكلي، اذا تنباريه هاد جوج خطوط هذا وهذا، يعني ان هذا راه ما كاينش، لان مجموعه التعريف عندي هي زيرو بليس لانفيني. زيرو ما كاينش خارج. فوالا. اذا عندي هنايا الاكسبونونسيال ديال واحد على جوج. فوالا ها هو. اذا اف بريم تتساوي زيرو. هنا لقيناها منين تيكون اكس كبر من الاكسبونونسيال واحد على جوج، اذا تتكون هنا زائد. ومنين تيكون اكس اصغر من الاكسبونونسيال، يعني اصغر منه، يعني لهاد الجهه تتكون المشتقه سالبه. والداله اف تتبع الاشاره ديال المشتقات لا ديريفي. الور هنايا اف بريم لا ديريفي اي نيجاتيف الور اف اي ديكرواسون. وهنايا بوزيتيف دونك اف اي كرواسون. وهنايا لقينا هنا تنديروا لي ليميت، هنا لقينا بليس لانفيني وهنا لقينا زيرو. وهنا تنديروا اف ديال الاكسبون هاد العدد الداخل تنديروا الصوره ديالو. ممكن نحسبوا الصوره ديالو ولا نحطوها غير هكا دابا. هاكا جيد. اذا التمرين انتهى. جيد. اذا نتمنوا انكم تكونوا استوعبتوا التمرين. انا غادي ندير تمرين اخر، نشوف داله اخرى. انا دور التمارين ديال سيونس ايكونوميك سبيسيفيك سيونس ايكونوميك في الامتحان الوطني. هذا هو الشكل اللي تيعطيو. مازال غادي نزيدكم. انا غادي نعطيكم واحد اليومين ولا 3 ايام غير د الماط والكونطابيليتي. فهمتي؟ وانا تنستقبل الاقتراحات ديالكم واللي قلتو نديرو ان شاء الله الرحمن الرحيم. متمنياتي لكم بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وتحيه مجدده للاستاذ نصر الله ينصرك. شكرا.